بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. تستمر الفعاليات لليوم الثاني على التوالي في مخيم بمقر اخوكم الدكتور خالد الشخير الطيري. ونستضيف اليوم يعني شخصية غنية عن التعريف، شخصية أنا أعتقد قد ما تفرح في وجودها في المقر قد ما يصعب عليك تعريفها، لكن يعني أبسط كلمة تعرف فيها الدكتور ناصر المصري ألا وهو الدكتور ناصر المستشار ناصر المصري، وهو راح يعرف من نفسه من خلال ما يطرح اليوم. تفضل. شكرا جزيلا على جيدكم وعلى صبركم ان شاء الله. احاول قدر المستطاع ان انقل لكم بعض الصور المتعلقه باقتصاد الدوله وكيفيه ادارته والاستفاده منه في حقيقه الواقع وطموح اللي اتمنى ان نصل له في يوم من الايام. اعرف ان الوقت متاخر واعرف ان كلنا منهكين، انا واحد من الناس والله منهك من صباح الخير، لكن اعتقد ان هذا جزء من ما يسمى بزكاه علمك، ان تدافع عن حلم معين اتمنى ان يتحقق داخل هذا الوطن. انا حقيقه اتشرف بوجودي هنا، اخوي خالد معزه خاصه عندي، واشكره جزيل الشكر واشكركم واشكر المنظمين اللي اعطاني فرصه ان اتي الى هنا. سبقني امس اخوي عبيد الوسمي وهذا رجل علم، اسال الله سبحانه وتعالى ان يوفقه مع اخوي خالد لما يحب ويرضى، وان يزخر الوطن بهؤلاء الرجال الافاضل الذين يستطيعون ان شاء الله ان يعطوا صوره مشرفه عن وطنهم من خلال مجلس الامه، يحاولون في قدر المستطاع ان يدافعوا عن حق الامه في ثروتها وفي توزيع هذه الثروه وفي العداله الاجتماعيه داخلها. راح ابدا من الكويت كدوله منتجه للنفط والغاز. الكويت فعليا تنتج 3,250,000 برميل نفط يوميا، ثمنها اليوم بالسوق حوالي 100 مليون دينار كويتي على شكل خام. إذا حولته إلى منتجات بتروكيماوية اضرب الرقم 700 مليون دينار باليوم. إذا استخدمت التكنولوجيا الحديثة، ما عندك جيب، ما تعرف تعلم، عندك مشكلة تدرب. دولة يكتشف فيها النفط من 1946 إلى الآن وما عندنا كفاءات كويتية تعمل بهذا الاتجاه، أنا أظن عندنا مشكلة. 700 مليون دينار باليوم يعني ب10 أيام 7 مليار. الشهر 21 مليار. أجل بالسنة كم؟ رقم مهول. طيب يوم احنا عندنا الخير هذا كله ليش نعاني؟ ليش عندنا أزمة تعليم؟ التعليم علينا بالحسرة، يا اما عيالنا يعيشون دروس تقويه وذهبوا الحين انواطكم لان خلاص الان دروس تقويه وخلصت المدرسه، كل واحد راح يدفع حق مدرسين التقويه الموجودين عندنا. وليش ما عندنا تعليم عالي؟ ليش عيالنا مو قادرين وهم جايبين 80% نسبه ما عنده احد يقبله في جامعه 3000 طالب وطالب؟ ليش؟ معقوله ان الناس اللي عندنا ما تفهم؟ معقولة أن الناس اللي عندنا ما تفكر في المستقبل؟ معقولة أن عيالنا يتخرجون وبعدين تكتشف وزارة التربية ووزارة التعليم العالي إن ما عندنا مكان لهم؟ هذه مصيبة. عندنا 7500 شخص رجل وامرأة كويتي وغير كويتي يحملون الماجستير والدكتوراه في القطاع الحكومي وبعضهم في القطاع الخاص. ما نستفاد منهم. كم واحد من اخواننا عنده ماجستير او دكتوراه وما يعمل في جامعه الكويت او تعليم تطبيقي؟ ما يختارون اذا مو ولد. اذا احنا مو عيالهم، انا عيال من اذا؟ عشان بس نعرف. اذا احنا هالبلد هذا يسمونه كويتيين، اذا احنا ابناء هذا الوطن ولا ابنائهم هم غير عن ابنائنا احنا؟ ومن هم ابنائهم وهم غير عن ابنائنا عشان نعرف بس. معقوله عندنا كل هالخير وما عندنا في المنطقه العاشره الا مستشفى العداله؟ كل هالخير وما عندنا غير مستشفى الاميري ومستشفى الصباح؟
احنا ايش نبي؟ اذا على علاجهم ما نبي، واذا على واحد جاي يشتري ذمتنا بالعلاج بالخارج هم ما نبي. العلاج اليوم ميزانيته مليار و200 مليون دينار كويتي وما احنا مستفيدين، والتعليم مثله مليار و204 مليون وهم ما احنا مستفيدين. قدمنا اقتراح بسيط جدا، رحت الى شركات التامين بالكويت، يا جماعه انا بسوي تامين على حياتي، على صحتي، انا علي وعلى عيالي، كم تاخذون؟ قالوا لي حوالي 400 دينار. طيب اذا على الكويت كلها، لقيت لي واحد قال لي والله مقدم المشروع، صار لي اكثر من حوالي 10 سنوات. شلون؟ قال يبا قدمنا المشروع على اساس 120 دينار كويتي على كل فرد بالكويت، 1,200,000 او مليون، يتراوح بين 120 الى 140 مليون، يكفل لك كل العمليات بعد 10,000 دينار بما فيهم العمليات الجراحيه الخطره وعلاج الاسنان. واذا بغيت زياده انه يتعالج بالخارج عندهم خطه اخرى يعطون لك اياها. خلينا نفترض 200 مليون دينار. ايهما افضل؟ تصرف مليار و200 مليون على علاج ما منه فائده، ولا تاخذ مني 200 مليون وتعطيني تامين اعالج في الكويت وبرا الكويت؟ وخل المستشفيات لهم. لا، واذا دخلناها بالخصخصه بعد ما امن اول شيء للمواطنين حقهم، منطقة الصباح الصحية بروحها، الله يرحمك يا عبد الله السالم برحمته رحمة واسعة، بس مساحتها 22 مليون متر مربع. لو قلنا المتر هناك فقط ب1000 دينار، 1000 دينار 22 مليون أرض. ايش قاصر علينا؟ مو قاصر علينا. ايش قاصر علينا بالتعليم؟ ايش رايكم؟ التعليم مجاني، ما له سقف اعلى، اذا ما بعد الدكتوراه توصل دكتور روحوا. شرط واحد، ان تعليمك بالاصل مجاني، شرط تنجح، اذا ما نجحت تكفى. والنجاح له شروط، امتياز معفي 100%، جيد جدا تدفع 20%، جيد تدفع 50%، مقبول 80%، راسب 100%. في عداله اكثر من هذه؟ ثواب وعقاب من اليوم الاول، وما في شيء وقف، وفلوسنا موجوده وجاهزه. وين مؤسسه الكويت للتقدم العلمي؟ وين بيت الزكاه؟ وين امان العمل الاوقاف؟ وين ما يسمى بالضرائب العامه؟ والضرائب العامة على فكرة ترى في ناس كثيرين منهم ويقولوا لنا احنا الفقراء والبسطاء ان يا جماعة دير بالكم من الضرائب، ترى راح تاكل اكل ماكل. وانا اقول لكم انا شفت 3 قوانين مقترحة للضريبة، ولا واحد منهم مر الا قلنا في كلمة واحدة: الحد الادنى عشان ابدا بحساب الضريبة عليه بعد 1500 دينار بالشهر، ثم تبدأ بالتصاعد 1%، 2%، 3%، إلى أن تصل إلى حوالي 70% وتمرض. وكنا نطلب بالضرائب، كان معروف في الجمعية الاقتصادية الكويتية على البنوك والشركات المالية وشركات الاتصالات والمستثمر الأجنبي، ثم بدأ القطاع الخاص يدخل في قضايا التعليم وفي قضايا العلاج، طلبنا إضافتهم، ولها أموال هائلة، ومع ذلك إلى الآن يراجعون أنفسهم. راح أقول لكم عن شيء آخر: حق الانتفاع بالأراضي الحكومية عبارة عن مليارات مهدرة. ممكن تقولون لي الأفنيوز، الأرض هذه ملك منو؟ ممكن تقولون لي شوية صناعية ملك منو؟ ممكن تقولون لي الري صليبية ومينا عبد الله والمنطقة الصناعية في الحين وغيرها ملك من؟ خلونا نتكلم أكثر بدو فهم مع بعض. المزارع بالوفرة وبالعبدلي، أحد منكم الأرض مسجلة باسمه؟
ولا املاك دوله؟ اللي عندكم حق انتفاع ولا ارض مسجله؟ يوم هي حق انتفاع، ليش انت اللي عندك حق الانتفاع يا متنفذ تبيعني انا المتر 3 دنانير واليوم قاعد تزيد؟ ليش هو ياخذ 1,000,000 متر مربع ويقسمها على كيف 50,000 و100,000 متر واحنا علينا بالحسره متر؟ ليش يستثري الناس هذولي من وراء المال العام؟ ليش المتر يعطى لهم ب100 ألف في السنة إلى 2.5 دينار هي والشاليهات وغيرها؟ ليش؟ وليش عيالنا أصحاب المشاريع الصغيرة والمتوسطة يعرض عليهم المتر في بعض الأماكن بين 7 إلى 11 دينار بالشهر، وفي أماكن أخرى مثل أفنيوس 44 دينار بالشهر؟ ليش؟ ليش الجامعات الخاصة 100,000 متر مربع ثمنها 70 مليون دينار على الأقل بسعر الأرض، والحكومة تعطيهم منح وبعثات دراسية قيمة المنحة 5,000 دينار وما حد يعطينا فلس واحد حق أهل الكويت؟ قولوا لي منو التاجر اللي دفع لأهل الكويت؟ بلا شك هناك ناس خاف الله وترحم الناس، بس قول لي ايش اخذت من الكويت وايش اعطيت؟ جدول. انا ناصر المصري يمين اخذت من الدوله، يسار ايش اعطيت الدوله؟ طلعوه على تجار الكويت، خلونا نتحاسب على الضرائب، على الزكاه، على الخمس، وعلى الاوقاف التي قاموا بها، وعلى المسؤوليه الاجتماعيه لراس المال. الناس اللي قطوهم كانوا يشتغلون ولهم راتب، عليه التزام ايجار او اخذ قرض من البنك او غيره، اذا كان عليه التزام من البنك وعليه تشيك او سند صدق سند مثلي وما عندك شو يسوون فيك؟ اول كانت جنايه الان جنحه، اصدار شيك بدون رصيد، راح الرجال. ليش هذا كله يصير؟ وليش مجلس الوزراء مدة 6 شهور مرة؟ ليش ما في تأمينات ضد البطالة؟ في. ليش ما طبقوه؟ ولا احنا عرف في وطننا؟ ولا ما يصير نعيش بكرامة ونتهنى بحلال؟ والله لو طبقوه والله ما يبقى واحد فينا الا عنده بيت وعنده شاليه وعنده مزرعة ويتعلم احسن تعليم هو وعياله، وعنده العلاج التام، وعنده التأمينات اللي تكفيه شر الحرب. وين نسبة التضخم؟ والبنك المركزي على نسبة التضخم اليوم 5%. شنو انعكاسها على رواتبنا؟ 5% تضخم يعني القدرة الشرائية للدينار فقدت 5% من قيمتها. بالتالي الاصل ان يتم الزام الدولة ما دام هي قادرة على التجار تدفع لنا 5% عن طريق رواتب، ثم يتحصل منهم. وهذا اللي احنا نتمناه من اخواننا اعضاء السمه القادم، ان يروح للتاجر يقول له تعال من اين لك هذا؟ شلون تصير غني بالطريقه هذه؟ شلون صرت ثري؟ هذه الاموال اللي عندك منين؟ في بعض التجار وين ما تروح؟ يا ما ودي اتكلم عن المطران عشان لا تزعل. زين؟ اتكلم عن اتكلم عن يوسف الغانم عشان لا توهق. لا قول مطران. لا خاف اتحكى بعدين يزعلون لان سليتر هاليوم يروح يدوس بدون ذكر اسماء، تعرفينهم من. زين؟ اقصد تويتر يعني شو اقرب. يوسف احمد الغانم وغير الاخوان التجار اللي نعتبرهم ان شاء الله مواطنين، اخذ من الدوله ايش عطى؟ عنده 3000 موظف، عنده 60 كويت. بعض التجار عندهم يقال 1,000,000 متر مربع، بعض اكثر من كذا. كم ثمن الارض؟ كم يدفع له؟ احد الاقتراحات اللي طلبناها بان لا تسعر الارض على اساس 100 فلس ولا دينارين ولا دينار، انسى. لنفترض جدلا عندك ارض مساحتها 1,000,000 متر، اليوم بالسوق ثمنها خلينا نقول 1,000,000 دينار. ال1,000,000 دينار هذه حكومه يجب ان تعتبرها وديعه، لازم تعطيني فائده او مرابحه اعلى من سعر الوديعه بالبنك واقل من سعر القرض. فاذا افترضنا جدلا سعر الفائده 2% على الوديعه و8% على القرض، مجموعهم 10%، تعطيهم متوسط 5%. يا تعطيني 5% العائد من ثمن الارض، يا تشتري الارض يا اخذها.
بس تقعد بهالطريقه تربح انت والشعب يطالعك ابدا. عمارة سوق الكويت ثنتين البيض الشياب اللي مثلي اللي حكوا عليهم نعم اللي طاحت واحده منهم بالديره سنه 73 74 تم تجديد العقد للمره الثالثه. الاصل هي مجمع المثنى وغيره يرجع الى المال العام، اما يعطى حق الاداره لهذه الشركه او ان الحكومه تدير ويرجع هذا المال لاهله الى اهل الكويت. هذا المفروض يصير. مساعد اخوكم محمد الهاجري الله يوفقه ان شاء الله ويوفق اخوي خالد شخير. تكلمنا عن قضيه بسيطه، ذكروا ال 400 متر اللي غالين فيها بيت مسكن وغيره، يعطونا 2500 متر اكرمكم الله عشان تربي غنم، ومو راضيين يعطونا 400 متر عشان نسكت نربي بشر. امس 1750 متر يوميا يفقد من مساحه الكويت عشان مدافن يدفنون فيها كرامه الزباله. الان مدافن 1750 وحنا مدفونين بالحياه، انت مرات تعطينا 400 متر؟ اي منطقه؟ امس الحكومه الكويتيه تقول راح ننشئ مخازن بصليبيه وبشب مليون متر مليونين متر انت ماشي. طيب ارض الله واسعه، الحدود جايه روح شوف حدودنا مع العراق اللي انتم مرتدين عنها، روح شوف حدودنا مع السعوديه اللي انتم مرتدين عنها سواء من السالمي او من الخفجي. هذا اراضيكم تستفيدوا منها، وزعوها لنا. سكن مزارع يا جماعه، كان رجل بدوي بسيط رحمه الله عليه وعلى امواتنا واموات المسلمين، الشيخ زايد بن سلطان، كان يحفر الارض ويحرثها ويزرعها ويشتري انتاجها من المواطن الاماراتي عشان لا. ليش ما عندنا الناس احنا شو نسوي بدنيانا حتى يصير فينا كل هذا؟ انا اعتقد ان نستحق ان تكون حياتنا افضل. ليش كيلو الكهرباء يوصل لبيوتنا عند المواطنين البسطاء فلسين، وال1000 جلن 800 فلس، وليش حق التاجر الكهرباء بفلس مع انه يربح والماي بربع دينار؟ ليش؟ هذا الدعم كله يا ليت الحكومه الكويتيه تشيله. واللي خايف اقول له اطمن بس تسمعني للنهايه وفلوسك راح تجيك بالكامل. يقال ان الدعم حوالي 6 مليار و400 مليون دينار، كهرباء وماي تليفون وغاز خدمات عامه وبنزين واكل. بس في اشياء مشتركه بيننا وبين اخواننا من غير الكويت. كيلو الكهرباء يباع عليك ويباع على غير الكويتي فلسين، صح ولا لا؟ وال1000 جلن يباع عليك وعليك 800 فلس. ال1000 جلن طلع من البحر تحرق النفط عشان تطلع ماي حلو يكلف الدوله 7 دنانير و245 فلس. والعجيب ان احنا الكويتيين الذين ماتوا من شظف العيش والفقر والمرض وعرفنا قيمة الماء، ناخذ هذا الماء الحلو ونغسل فيه سياراتنا وبيوتنا واكرمكم الله نحطها بالحمام. ناس طورت يا جماعة. في شيء اسمه إعادة استخدام المياه. حطوا هالماء هذا، اقول لكم الفرق ايش كثر. يكلفك 7.25 وينباع لك ب 800، كيلو واط الكهرباء يكلفك 52 فلس وينباع ب 50. اذا اخذت المياه المعالجه هذه اكرمكم الله فيها فتاوى الى المرحله الرابعه صالحه للاستهلاك الادمي يكلفنا 1000 جلن 800 فلس وانظف مما البحر. طيب لا تشربوا، غسلوا في سيارات، دخلوا احترام حمام، سووا هذا، حطوا مزارع، ولو ان مزارع عليها يشيلونها عسى ما اخذت الشجره هذا شجره ما يحتاج. محمد بدر من يسمع في الشجره الديوانيه ولا شيء جاء روسنا وهدمت، مع ان في اماكن اخرى شوف ما حد راح لهم، شنو مولك ما حد يشوفه زين، لكن ما عليه.
لا حول ولا قوه. واحد يقول لنا زرعه وواحد يقول لنا شيله. من هو؟ الله اعلم، انتم عارفين. المبدا ان احنا في ورطه كبيره داخل هذا الموضوع. انا اعتقد اني انا اشعر داخلي ككويتي اني انا والله العظيم ابوي مليونير، والله عنده فلوس مالها اول من اخر، بس انا عايش عيشه فقير. وابوي ملبسني على عمي، وانا اكرمكم الله مفصل. انا اقول لابوي انا اولى باموالي وباموالك. استرني انا، عزني انا، رزقني انا، ابي حقي في وطني، ابي العداله الاجتماعيه، ابي حقي من الظلمه، وعلى راسهم البنوك الذين سرقونا باسم القروض الموجوده، وتواطأ معهم البنك المركزي، وانا مسؤول عن كلامي. وفي حرب معاهم من 1999 حتى هذه اللحظه. وباذن الله كما اسقطنا الحكومه الكويتيه وكما اسقطنا مجلس الامه الفاشل هذا، سنسقط صندوق المقترضين او صندوق المحسنين. انا اعتقد ان احنا ناس يستحقون ان يعيشوا بكرامه وان يتهنوا بحياتهم باموالهم هم وعيالهم. السيد عريف الحفل يقول لي اختم على ملكم 4 اسئله بس عرفوا الاجابه، اذا عرفتوها تكفون قولوا لي لاني والله مع صندوق الاجيال القادمه. حد يعرف انتم في اي جيل؟ ما نعرف. بعد القيامه نسمع فيه بس ما نعرف. والله انا شفت اجيال مال تليفون جالكسي 1 و2 و3، احنا وين؟ ماكو شيء. طيب فلوسنا في صندوق الاجيال القادمه وين؟ تعرفونها؟ كم هي؟ وين راحت؟ شيبنا ما شفنا شيء. طيب من هو الاجيال؟ سعود يسالني من هو الاجيال؟ الله زين؟ كم هي ما احنا عارفين، فاسالوا السؤال هذا. 2 الهيئه العامه للاستثمار تدير اموال بالخارج يقال بين 235 الى اكثر من 500 مليار. ما احنا عارفين. تعرفون شنو استثماراتنا؟ وين استثماراتنا؟ تعرفون كم شركة تمتلكها الكويت؟ تعرفون كم كويتي يعمل بهذه الشركات؟ تعرفون كم منحة دراسية ممكن نستفيد من هذه الشركات؟ الله. السؤال الثالث يا جماعة، أنا ما أبي أروح بعيد، هني مو المتقاعدين، زين اللي أمام الخدمة. أحد منكم يعرف فلوسنا بالتأمينات الاجتماعية وين؟ أحد منكم يعرف كم رأس مالها؟ أين تستثمر؟ كم ربحت؟ كم خسرت؟ أحد منكم يعرف؟ في تقرير سنوي. هذا أبسط حقوقنا يا جماعة. نبي نعرف فلوسنا وين راحت. لا سووا فينا مثل ما سووا المصريين. طقها رشقوا مجموعته وراحوا والناس قاعدين. شو تبون نقول مثل الجنيه المصري معناه انه مصري، لكن ما ودي اطنش على اخواننا بس معلش. زين انا خايف والله لا يصير دينار مثلهم لان سكتنا عن الضبط. النقطة الرابعة، ممكن اسالكم برنامج عاد هيكل يقدم تقرير سنوي عن عدد الكويتيين والمناصب التي يشغلونها وكم واحد بالقطاع الخاص، كم واحد بالقطاع العام، شنو الجولات التدريبية؟ قبل لا يلف الميكروفون دكتور، انا عندي لك كم سؤال. نبي ناخذ دكتور قضية التأمين الصحي. ايش رايك في مشروع دكتورة مشروع تخصص قضية التأمين الصحي يعني يكون بنفس النسبة، وإذا تجاوز 10,000 دينار تجاوز 10,000 دينار يكون يتحمل أنواع. والسؤال الثاني دكتور، نسمع عن العجز الاكتواري. العجز الاكتواري عجز يعني في اثناء مجلس الامه دائما نسمع عنه، لكن في وقت الانتخابات يكون هذا العجز مختلف. هل هو فعلا في عجز اكتواري حقيقي ولا هذا من باب يعني المعادله الاقتصاديه؟ تفضل. انا مع التامين الاجتماعي، انا مع التامين ضد البطاله، انا مع التامين الصحي، واعتقد ان الدوله ملزمه ان تقدم هذا التامين على حساب المال العام بشرط ان نلتزم بشيئين. اخر احصائيات قاعد تطلع احصائيات في منتهى الخطوره. 80% من سكان الخليج خلال ال10 سنوات القادمه قد يصابون بالسكر. 80%
سبب الحياة المترفة اللي احنا عايشينها والأكل. 50% منا يعانون من السمنة. عندنا الضغط، عندنا القلب، عندنا القرحة، عندنا الآن إصابات الكلى، وفي أمراض مستوردة بس ما حد كان يصدق. يعني التهاب الكبد الوبائي يأتي الآن نتيجة للعمالة اللي احنا نهربها من تحت لتحت من شغل المطاعم، جزء من فساد. بالتالي أنا مؤمن بالتأمين الصحي، والدولة ملزمة بتقديمه كامل بشرط التزامك بشروط التأمين الصحي. قضية 10,000 وفوقها حكومة تدفعها بشرط أن تلتزم بشروط التأمين. يعني ما يصير واحد يدخل، يعني عفوا بدون ما ودي أغزات، ما في واحد يدخل ويقول تعالوا عالجوني، لأن الأصل أنك أنت تلتزم بعدم التدخين. هذا المفروض. السؤال الثاني في قضية العجز التوالي، تعريفه بسيط جدا. إني أنا كمؤسسة للتأمينات الاجتماعية بمقدراتي المالية المدخول مالي أقل من المصروف اللي أنا قاعد أدفعه للمتقاعد، وبالتالي أنا أعتقد الدولة رحمة من الله سبحانه وتعالى بارتفاع أسعار النفط، لأن كنا أعلنا إفلاسنا للتأمينات الاجتماعية سنة 2026. الدولة قاعدة تدفع ترى مبالغ ضخمة جدا، وصلت بين 5 إلى 7 مليار دينار عشان تعوض الفرق. أنا أقول لكم يا إخواني 5%، 6%، 7% الاشتراكات غير كافية، ومكان عملك اللي قاعد يدفع غير كافي، واللي قاعد يدفع الفرق الحكومة الكويتية ترى أيضا غير كافي. عيدوا النظر في هذا الأمر لسبب بسيط جدا. راح اقول لكم ارقام وتحملوا النتيجه يا جماعه، لان فعلا احنا في وقت. 2 كويتيين، واحد مع القطاع العام وواحد مع القطاع الخاص. اخر ارقام حصلنا عليها وجدنا ان الكويتي اذا داوم 8 ساعات يوميا داخل القطاع الحكومي يداوم فعليا 80 يوم بالسنه، والكويتي بالقطاع الخاص قبل القانون، قبل تعديل قانون العمل بالقطاع الاهلي كان يداوم 280 يوم بالسنه، وبعد القانون صار يداوم 240 يوم بالسنه. وحسبوها 7 ساعات، 8 ساعات، 5 ايام، 6 ايام، الاجازات وانتم ماشيين، واللي يبي دراسه يعطيني بس الالكترون مع وجدنا ان الكويتي بالقطاع الخاص، يداوم او الخطب الحكومي اذا على 80 يوم 30 سنه يداوم 2400 يوم. 2400 يوم هي نصيب الكويتي بالقطاع الخاص اللي يداوم 10 سنوات. فالكويتي بالقطاع العام يداوم ثلث الكويتي بالقطاع الخاص، واثنيناتهم يتساوون في التقاعد، بغض النظر عن كم ثمن التقاعد الان، هذا ياخذ 1000 ياخذ 2000 10 هذا موضوع ثاني، بس انا اتكلم عن الزمن. لابد من إعادة النظر في نسبة الاشتراكات وفي مدة الاشتراكات وفي المبلغ الذي يدفع عشان يغطي حياتك كمتقاعد. المتقاعد حتى هذه اللحظة لا يحصل على تعويضه من نسبة التضخم، وهذه الإشكالات الكبيرة. في خطوط معينة لابد أن نتفق عليها: خط الفقر، الحد الأدنى الأجر، سلة العملات، وما يسمى ب سلة العملات وفروقها بين الدينار نقول اليورو والدولار وغيره، وسلة السلع والخدمات. إذا ما حصلنا هذا التوافق معناه أن الدينار قاعد يفقد قدرته على الشراء، وأكثر واحد راح يعاني وهذا المتقاعد. فلا بد من تعويضه عن طريق هذا الإجابة. في سؤال شباب؟ مساء الخير دكتور، يعطيك العافية. بالنسبة لموضوع الغاز مال الأحمدي، جزاك الله خير جيت لهناك بالحفل وما قصرت وكلامك كان طيب، ووعدت انك ترفعها الى الامم المتحدة موضوع بيوت دعم بالغاز. نستفسر ايش صار عليه. جزاك الله خير.
طال عمرك حسب المعلومات التي تعطى من قبل الحكومه الكويتيه مثل الاداره العامه للاطفاء مثل شركه النفط وغيرها تقول بان تم القضاء على تسرب الغاز داخل منطقه الحدود. بالتالي لا يمكن منظمه دوليه تسمح لك اذا ما قدمت الادله في هذا. انتم اصحاب القضيه، هل هناك فعلا لا زال تسرب ولا انتهت المشكله؟ اذا ما انتهت المشكله نحتاج الى ادله معينه حتى يتم تقديمها. انا عارف ان في واحد من اخواننا المحامين رافع القضيه، فنحتاج ايضا الى يعني ملف القضيه حتى يقدم كنموذج الى الهيئات العالميه المختصه. في عندنا اماكن كثيره جدا تقبل هذا الامر ويعني ممكن تنظر بعين الاعتبار، بين حتى التلوث البيئي في منهمات هذا اصعب بكثير حتى بالتلوث، ومع ذلك للاسف الشديد ترى ما في حتى هذه اللحظه اثار هذه النقطه عالميه. انا اتكلم عن قضيه حقيقيه مو شكوى، عن قضيه 41,000 واحد دخلوا منها يعانون يوميا ومع ذلك ما تساعد. في سؤال او استفسار؟ ما هو شرط في حتى الجانب السياسي الله يعزك. فاي شيء ترى الدكتور ناصر ما شاء الله يجاوب. الجانب الاداري يوصل بس ترى تقبل دخلك 4 ايام بس تاكدنا اليوم ابو عمر. حياك الله. مشكلتنا في الكويت كثرة الكلام، احنا ما اغلب الدول دول الخليج تطورت من غير كلام. يعني في دبي اشتغل، في قطر اشتغل، في البحرين اشتغل، لكن ميزانيات بفضل الله سبحانه وتعالى عندنا افضل ميزانيات على مستوى العالم كعقليات. احنا مشكلتنا مو مشكلة حكومة ولا مشكلة مجلس، احنا مشكلتنا مشكلة إدارة. الميزانيات موجودة لكن الإدارة خط. يعني شو اللي يمنع انا كحكومة وزير استجوب؟ شو اللي يمنع المقاول يوقف؟ ما احنا بحاجة مقاول يوقف. عندنا مشاريع، عندنا خطة تنمية، عندنا برامج عمل. ليش لما يصير بين المجلس والحكومة تتعطل مشاريع؟ يعني مدينة الصفية في جريدة الوطن سنة 83 الحكومة أقرت مشروع مدينة الصفية السكنية، مدينة كاملة متكاملة فيها سكن، فيها مدارس، فيها مجمعات تجارية، فيها كل شيء. من 83 أقرت الخطة، لكن العمل متى؟ في 2011 الحكومة لا زالت. هل الخلل عندنا احنا كحكومة؟ يعني حكومات متعاقبة من بعد الغزو، فانتقلنا بعد الغزو من 92 إلى 2012. طبعا ال6 سنوات هذه للاسف احنا الى الان ما نبي نحسبها على تاريخ الكويت اللي هي من 2006 ل 2012 لا احنا عشناها. سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام حذرنا من قضيه قيل وقال، كره قيل وقال وكثره السؤال واضاعه العمر. حذرنا من قيام الساعه، وقيل له متى قيام الساعه؟ قال عندما يوسد الامر الى غير الامانه في وطننا مضيعه. القضيه مش قضيه وزير، الوكلاء المساعدين ومدراء الادارات والمستشارين والفنيين الموجودين. نظامك الاداري نظام مهترئ. 76% من قوه العمل الكويتيه داخل الكويت محتاجه فعليا. صدق ان عندك اليوم 115,000 كويتي امي بين سن 15 الى 59، وعندك يعني مجموعهم حوالي 670,000 كويتي يحمل مؤهلات ثانوية عامة وأقل في قوة العمل. والسبب في ظل مجانية التعليم والزامية التعليم وقانون محو الأمية تسربوا الناس. والأصل أن يتم عقاب من كان وليا على أمر أولئك الأشخاص ولم يحضر إلى مدرسته ولم يكمل دراسته. زائد تعيد النظر بتعليمك. يا أخي ما يصير أنا أعيد الثانوية العامة أو مو الثانوية العامة، أعيد الصف مالي سنة، مثلا أنا بسنة أولى الحد الأقصى كم مادة عشان يسوي دور ثاني؟ 4 ولا 3؟ 3.
اذا قدمت الدور الثاني وسقطت شو يصير؟ اعيد السنه كلها في المواد اللي انا ناجح فيها. هذا النظام الغبي، هذا النظام المتخلف. انت الان خليني اعيد السنه في المواد اللي انا ناجح فيها. طيب خليني اركز على المواد اللي انا ساقط فيها مو لا ناجح فيها، صح ولا لا؟ هذا المفروض يصير. طيب ايش رايكم؟ سمعتوا عن دور ثاني؟ احد سمع منكم عن دور ثالث؟ دور رابع؟ سرداب؟ ارضي؟ ميزانيه؟ حد سمع؟ يا اخي شنو المشكله عينه بعد اسبوع؟ بعد 10 ايام اخذ الماده معي وانا رايح من اولى راح ثاني اخذها معي ادرس هذه وهذه. شو المشكله؟ مشكله الفصول طال عمرك. ولا مشكله فصول ولا قصور ولا مدرسين ولا مناهج. انا اعتقد ان هناك اشخاص ما يخافون الله ولا يرحمون الناس ويتمنون ان يروا الكويتيين بهذا الحال. اولئك هم المتنفذون الذين فضلوا مصالحهم على مصالح الامه. التواطؤ بين وبين. أن تتحرك الأمة وأن تطالب بحقها وبعدالتها الاجتماعية وأن تفرض رأيها، وهذا لن يتم إلا بإيصال الأحرار إلى مجلس الأمة عشان يأخذون حقنا ممن ظلمنا. هذا المفروض يصير. وأن تتحد الأمة كاملة تطالب بحقها. الربيع جاي، الربيع اليوم أحسن وقت عشان المراتب والجموم بهالوطن هذا. احنا ما عدنا ندور لا على مراتب ولا على جموم. احنا نبي طيور حرة، نبي ناس تخاف الله، نبي ناس توصل ويكون لها مقام واعتبار داخل وطنها. هذا المفروض يصير. هناك شيء اسمه الفدك اللي هي عقود التعاقد مع المقاولين دوليا. إذا ما أدى واجبه غيره ويجيب غيره وعلى حسابه. هذا المفروض يصير. ونقطة أخيرة أخي، أنا كل أجهزة الرقابة والمتابعة التابعة للحكومة لمجلس الأمة ما بيها. أنا نعم حتى أولهم ديوان المحاسبة. أنا أطالب بأن يتحول ديوان المحاسبة وهيئة الرقابة الإدارية وجهاز مكافحة الفساد إلى مكتب صاحب السمو مباشرة بصفته رئيسا للسلطات الثلاث. نبلغ عن أداء هذه السلطات التنفيذية والتشريعية والقضائية، وإن لم تؤدي واجبها يا طويل العمر هذا التقرير وعلى الله ثم عليك عندك إياه نخلص. غيره والله راح نقعد هني ونتحجى ونذم ونسب ونعيد وننقص وننجح ونسقط، وربعنا قاعدين يشترون الذمم ويشترون الاصوات ويدخلون الى بيوتنا. انا وصلوا لحريمنا داخل. اوكي؟ وهذا ترى مقتلكم، ديروا بالكم، ادخلوا عليهم في عقر داركم، لا تخلون احد يدخل علينا في اعراضنا. الصوت يا جماعه هذا اهم شيء. نقوا ان خير من استاجرت القوي الامين. راح نلقى ناس كفو، والربيع العربي اللي يتكلمون عنه ما نحتاجه. احنا نسوي ربيع وخريف وشتاء وصيف على رؤوس اللي مجال غايب. مو حاضر. انا اتكلم عن اخوي خالد. باقي الجماعه والله ما اعرفه، بس انا اشهد بالله ان هذا الرجل في خير. اني قسم بالله اني اراهن على هذا الرجل وعلى ايمانه وعلى عقيدته، وانا اجد في خير من يمثلنا، وان شاء الله ان قلبا وقالبا انا معاه ومع ابو خالد الهاجري ومع كل شريف في هذا الوطن، رجل كان او امراه، في سبيل انه يوصل لنا ناس كفو الى مجلس الامه يفكونا من الشراذم الفاسده الموجوده هنا. نذكركم ان شاء الله في ندوه التحالف يوم الثلاثاء، ونذكركم ان شاء الله ضيفنا يوم الاربعاء الاستاذ محمد عبد القادر الجاسم. ومشكورين وجزاكم الله خير. محمد جايني ان شاء الله. الله يستر. لا احد يجي شباب، ترى الكل بنشغاله. الله يستر. خلي اعرف ندوه بالطلع ان شاء الله.